عليكم البنات، عواشر مبروكه ورمضان مبارك. الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. اليوم ان شاء الله ضمن سلسله شهوات مريم، وبخصوص شهوات رمضان اللي تنحتاجو بزاف تاع العواصر في هذا الشهر المبارك هذا. اليوم قررت باش نقدم لكم 9 تشكيلات تاع العواصر، وخصوصا دايره فيهم لاباز تاعهم هو الخضار، والخضار اللي ما تياكلوش لينا الدراري الصغار، بحال القرعه الحمراء، القرعه الخضراء، الدنجال، البربه. كاع هادو ما تنستغلوهمش بزاف، فيهم بزاف تاع الفيتامينات وما تيبغيوش ياكلوهم لينا الدراري الصغار، هكا ما تعرفوش اش تيشربوا. تيجي المذاق تاعهم زوين وما تيبانش هذاك الطعم تاعهم ما تيبانش. تيجيو على هذا الشكل هذا. تنتمنى تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم وينالوا الاعجاب تاع العائله تاعكم. كذلك تنتمنى منكم بزاف تضغطوا على لي لايك، محتاجه لي لايك بزاف البنات، ومحتاجه الدعم تاعكم هكا باش تستمر القناه. كذلك محتاجه البارطاج تاع لي فيديو، خصوصا من بعد ما تسدات القناه القديمه. تتعرفوا بانني عاودتني بديت من جديد. تنتمنى منكم هكا تبارطاجوا الفيديو وتضغطوا على زر الاشتراك باش توصلوا هكا بكل جديد. كذلك تضغطوا على لايك باش هكا يطلعوا الفيديوهات وتكبر القناه. تنتمنى منكم ما تردوهاش ليا في وجهي. ودابا غادي نقول لكم ندوزو المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا يترولا روب تاع الماء، عندي 2 ليمونات اللي منقين ومقطعين طريفات ومنقين مزيان ومحيد لهم العلف الا كان فيه باش ما يمررش لينا العصير. عندي 2 خزويات اللي مقطعين دوائر بالقلب تاعهم ومسلوقين. عندي شاصيه وحده تاع الفلون تاع الخوخ، هاد الشاصيه تاع الدرهم غادي نفرغها على الخليط. عندي هنايا شاصيه تاع فاني وحده، وعندي دانون تاع الخوخ. غادي نطحن كلشي وغادي نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي تاعو. هذا هو الشكل النهائي تاع العصير. هاد العصير هذا تيجي زوين حتى هو، تيجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندوزو للعصير الخامس. مقادير العصير الخامس: غادي نحتاجو ليه نص لتر تاع الماء، غادي نحتاجو لربعه تاع القرعه حمراء مسلوقه ومصفيه ومنقيه، غادي نحتاجو 2 ليمونات كبار مقطعين كي قلت لكم يتحيدوا منهم العلف ويتنقاو مزيان باش ما يمرروش لينا الخليط. غادي نحتاجو كاس دانون تاع المونغ، غادي نحتاجو الشاصيه تاع الفاني وحده، غادي نحتاجو الفلون تاع غرام تاع المونغ، غادي نفرغوه حتى هو هنا، وغادي نحتاجو ما بين 4 حتى 5 تاع المعالق السنيده على حسب نتوما الحلاوه اللي تتبغيو. غادي نطحنوه ونتلاقاو مع الشكل النهائي تاع هذا العصير تاعنا. هذا هو الشكل النهائي تاع العصير. هذا العصير حتى هو تيجي زوين وما تيجيش فيه المذاق تاع القرعه. هذا هو الشكل النهائي. هاد الاعاصر هادو اللي صايبنا ممكن الا بغيتو تخليوهم هكا كي خليتهم انا، ممكن الا بغيتو تصفيوهم الا تعجبكم العصير مصفي. انا ما تعجبنيش العصير مصفي، تعجبني يبقى بجميع هذوك العناصر اللي فيه، تيبقى صحي. وتنتمنى يعجبكم هاد العواصر اللي صايبنا اليوم. غادي نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي تاعهم في البلاطو كاملين. غادي نحتاجو في المقادير تاع لا باز تاع هاد العصير هذا، غادي نحتاجو السيترونه كبيره ما تكونش فيها الجلده غليظه، ما تكونش هذيك القشره تاعها غليظه. غادي ناخذوها ونقيوها من العلف ونزولوا ليها هذاك الجناب اللي تيكونوا غلاظ من هنا. هاد الجناب هادو هذا وهذا غادي نزولوهم وغادي نقطعوها
ونخليوها بالقشره تاعتها ونزولوا لها العلف مزيان. ما خصش العلف يدوز في هذا العصير، الا داز العلف في هذا العصير تيقعد واحد شويه وتيمرر. هذا هو السر تاع هذا العصير هذا. عندنا هنايا السكر حسب الذوق، وعندي هنايا لترو تاع الماء يكون بارد. غادي ناخذ هذا السيترون هذا غادي نزيدو الماء، غادي نضيف عليه سنيده، وغادي ناخذ كلشي نطحنو في الخلاط. ها هو بعد ما تطحن تيجي على هذا الشكل هذا، غادي ناخذو ونصفيه ونحتفظ بهذاك العصير اللي تيكون عندي. كي قلت لكم مترو الماء في السيترونه في السكر حسب الذوق، وغادي نصفيه وغادي نتلاقاو ان شاء الله باش نصايبو هذوك العواصر اللي بنا نصايبو بهاد لاباز هذا. ها هو بعد ما صفيتو هاد الشيء اللي بقى لينا منه ممكن نحتفظوا به، وفين ما بينا نديرو شي كيكه ولا شي حاجه تنسموها به. غادي نحتفظوا به في الثلاجه ولا في المجمد تيبقى ما تطرى ليه والو. وهذا هو الشكل تاع العصير. دابا غادي ناخذو انا وغادي نقسمو على 4 باش نوريكم الشكيله تاع العصير اللي غنقاد. اول عصير غادي نحتاج فيه 4 لتر من هذا العصير هذا اللي صايبنا. غادي نزيد عليه تقريبا 250 غرام تاع الفريز، وغادي نزيد السكر الا خاص. نتوما الا تتبغيو الحلاوه زيدوا، ما تتبغيوش خليوها هكا. غادي نطحنو نتلاقاو مع اول شكل ان شاء الله تاع العصير. ها هو الشكل تاع العصير بعد ما وجد تيجي هذا العصير زوين. دابا غادي نمروا للشكل الثاني تاع العصير. هادو هما مقادير الشكل الثاني تاع العصير. عندنا 4 لتر من هاد لاباز تاع هاد العصير اللي صايبنا. غادي نحتاجو الكاس تاع دانون تاع البنان تاع 2 دراهم. غادي نحتاجو 2 بنانات كبار منقيين ومقطعين، وغادي نزيدو السكر كي قلت لكم على حسب الذوق، وغنطحنوه ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل تاعو. هذا هو الشكل تاع العصير الثاني. هذا العصير تا هو تيجي بنين بزاف. دابا غادي ندوزو للشكل الثالث. غادي نحتاجو في مقادير هذا العصير الثالث لاباز دائما. غادي نحتاجو الفريز تقريبا 150 غرام. غادي نحتاجو البربه مسلوقه ومنقيه ومثلجه. صافي غادي ناخذ كلشي وغادي نزيدو عليه السكر حسب الذوق كي قلت لكم. هذا هو الشكل تاع العصير الثالث. هذا العصير هذا تيجي عاقد حيت البربه والفريز كانوا مثلجين وما تجيش فيه النكهه تاع البربه مجهده، تيجي زوين. هذا هو الشكل تاعو. دابا غادي ندوزو للعصير الرابع ان شاء الله. لهذا العصير غادي نحتاجو دائما لاباز اللي صايبنا في الاول. غادي نزيد عليه عريشات القامه اللي يكونوا هي العروش، غير هاد الوريقات بوحدهم ماشي العريشات، الوريقات مغسولين ومسقطرين غادي نزيدو عليه. وغادي نزيدو السكر كي قلت لكم على حسب الذوق، وغادي نطحنو كلشي. هذا هو الشكل تاع العصير الاخر. ممكن الا بدو تصفيوه اولا تخليوه هكا، تبقى على حساب الذوق نتوما تاعكم وعلى حساب اش تتبغيو. صافي وصلنا للاخر تاع هاد الشكيلات هادو اللي عطيتكم. دابا بقى نوريهم لكم ان شاء الله في الطبق التقديم. هذا هو الشكل النهائي تاع العواصر اللي صايبنا اليوم. تيجيو على هاد الشكل هذا بالخضر والفواكه، والاغلبيه تاعهم خضر. انا ركزت على الخضر بزاف حيت ما تياكلوهمش الدراري الصغار، وهكا ما تيعيقوش بهم بانك دخلتهم في العصير، وتنستغلوهم وتنستغلوا المنفعه تاعتهم والفيتامينات تاعهم. تنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم هاد العواصر هادو،
وتيجيو هكا زوينين، وتجربوهم وتردوا عليا الخبر في التعاليق. ما تنسونيش بلي لايك، ما تنسونيش بالبارطاج هكا باش تكبر القناه ونستمروا ان شاء الله. وما بقى غير نقول لكم بالصحه والراحه.